اسمع حلبيات، والله لأول مرة أقراها لك. اسمع. حرقت خيم محترق دمي، لا يجي العيد مفارق امي. صوب المقابر ركض جدمي، هضم الثجال صار هضم. يمه يمه وصل، الله يوفق الشاعر سيد علي مالك. اسمع. يمه وصل يم بابنا العيد، واحد يقل للثاني شيريد. يمه قام وليداتك واديد، غير منا ما هجايش تفيد. يمه خادمك عيد. حرقت خيم محترق دمي، لا يجي العيد مفارق امي. صوب المقابر ركض جدمي، هضم الثجال صار هضم ابويا. فاقدين خوان والله، فاقدين والدها، الله يساعدكم. ها يا بعد العيون، يا بعد العيون، كلهم مشوا يا بعد العيون. خويا يا ابن.